هذا واحد دخل الفاتحة لقاها متروسة شرطة، فقال لهم رحم الله ودي من قرأ النشيد الوطني. اكو عراقي فات على الجنة وامريكي فات على النار، شوية والعراقي فات على النار، صرخ الامريكي يحيى العدل يحيى العدل، قال العراقي اسكت وانشب، جاي ياخذ فحم للنرجيلة ورايح. لا سمعوا هاي، مرة دخلت للمطبخ لقيتهم شايلين جدر الدولمة بالتيشيرت مالتي، قلت لهم ترى والله الخاطر الدولمة سكتت. اسمع خويا، اسمع خويا ابو عايد، سألوا طالب شنو رأيك بسفرات المدرسة؟ فقال والله من الروضة للثانوية ما عندهم غير بس حديقة الحيوانات، لدرجة الحيوان صار من يشوفني يقول لي والله كبرة.